ما هو ال reskin؟ d'accord اخوان، ال reskin، ال reskin اخوان صراحة واحد ال domaine قديم قديم بزاف، مش شحال حنا كنخدموا به. باختصار ال reskin هو ربح المال من صناعة تطبيقات الموبايل، d'accord؟ ربح المال من صناعة تطبيقات الموبايل، d'accord؟ سؤال، يمكن نقول لك ان ال reskin، ال reskin بحال قلتي كتعاود شي حاجه. حنا كنعرفوا ان شركات كبيرة بحال كراش، بحال اي شركة كتصنع les applications، العاب الى اخره، ملي كتنزلها في App Store ولا في جوجل، في Play Store، شنو كيوقع؟ الناس كيدخلوا كيتيليشارجيو ديك les applications. après بعد ما كيتيليشارجيو ديك les applications كيبانوا لهم الاشهارات. ملي كيبانوا لهم الاشهارات، حنا كناشرين دوك الاشهارات كيبانوا. ملي كيبانوا الناس الاشهارات، حنا كيدوزو لنا فلوس في Google AdMob. من بعد ما كيدوزو Google AdMob ولا Google AdSense الى اخره، d'accord؟ so هذه الطريقة ديال الربح من les applications. هذيك les applications حنا اللي كنزلوهم في App Store، Play Store، هادوك راه شركات كيكونوا بداوهم من A حتى Z، d'accord؟ يعني بداوهم من A حتى Z. حنا كون اننا يلاه بادين ما نقدروش نعملوا développement les applications، الالعاب من A حتى Z، شوية ديال الصعوبه. donc الحل شنو هو؟ الحل هو اننا كنمشيو كنديو ال code source، يعني كنديو الاصل ديال les applications، ياك؟ d'accord؟ ملي كنديو les applications، ماشي كنتيليشارجيو لعبه، لا، كنديو الاصل، الكود ديالها، ال code source ديالها. ملي كندير ال code source ديالها، كنشريه اولا كنسرقو ولا الى اخره، كنجيبو لعندي ال PC ديالي، سواء في Android Studio الى اخره، كنعمل اعاده تدوير، كنعمل له ال reskin، d'accord؟ كنعمل له ال reskin. شنو كنعمل؟ كنبدل التصاور، كنبدل الالوان، كنبدل الاسم، كنخلي نفس، يعني كنخلي العمود الفقري، كنخليه ال méthode الاصلية ديال اللعبة مثلا كنخليها، وكنبقى modifier لها بزاف ديال الحوايج، تصاور، modifier هادي، modifier هادي، modifier هادي، بدل هادي، بدل هادي، حتى كنعمل l'application ديالي بناء على ديك les applications، ديك اللعبة ديال ديك الشركه، d'accord؟ so ملي كنزلها، ما انها واحد اللعبة اللي عامله viral، يعني عامله buzz بزاف، automatiquement الناس كيبقاو تيليشارجيوها هكذا. ملي كيتيليشارجيوها الناس، تيليشارجيو هادي، تيليشارجيو هادي، تيليشارجيو هادي، كنولي انا كنولي معروف. بالتالي الناس كيبقاو، الاشهارات كيبقاو يبانوا، من بعد كندخل فلوس من AdMob، d'accord اخوان؟ so هذا هو ال reskin، هذا هو ربح من التطبيقات. ال reskin حاليا تطور بزاف، ما ولاو هاد الناس اللي كانوا خدامين ال reskin بهذه الطريقة ولاو كيدخلوا معاهم مطورين، كيخلصوهم شهرية صحيحه باش كيخدموا لهم les applications من A à Z، عمل هادي، زيد هادي، زيد هادي، زيد هادي، زيد هادي. بالتالي كيولي خدام application ديالو من ال zéro ورابح فيها فلوس صحيحه، d'accord اخوان؟ donc هذا هو ال domaine ديال ال reskin.